فضل المجهودات ديال المصالح ديال السلطات المحليه ومجهودات ديال القطاعات الوزاريه، وزاره التجهيز وجميع الاخوان ولا دام في اطار هذا المشروع المهم، وكذلك المجهودات اللي قاموا بها الساده الرؤساء اللي كيمر عندهم هذا الطريق هذا. اليوم كل الطريق كامل سور لي 34 كيلومتر a été libéré de toute construction. الطريق كله مفتوح والعمل المباشر فيه، وكان عندنا اشكالات حقيقه في واحد الفتره في واحد العام ولا ديال مجموعه ديال الدواور ولا ديال السكان اللي كانوا في سميتو هذا، تم الاخلاء كليا ديال هذا الطريق هذا. الطريق اللي كتربط ما بين تمسنا والرباط، الشطر الاول تم الانجاز ديالو، الشطر الثاني في طور الانجاز، والشطر الثالث اللي غيخرج جهه اسواق السلام حتى هو كذلك مبرمج وغادي يتم الانجاز ديالو. عين عوده الرباط، المشروع ديال الطريق اللي غتجي من القطب ديال الفردوس، الاتفاقيه تم التوقيع ديالها، الدراسات سالات، وغتعطى انطلاقه مستقبلا ان شاء الله في الاسابيع المقبله ديال الاشغال اللي غتربط مدينه عين عوده حتى الطريق ديال لا 401 ديال المنزه، وغادي تدوز على الطريق ديال المدوز، وغادي تتلاقى مع الطريق اللي كتجي من تمسنا باش تدخل الرباط. وكاين ان ديدوبلومون ديال لا فوا ديال لا 401 ديال المنزل، ولو ديدوبلومون ديال الطريق المدوز، ولو ديدوبلومون ديال الطريق اللي كدير حتى الطريق النوزيه حتى سواق السلام. لا 403 اللي كتربط ما بين تمسنا وتمارا، الدراسات انتهت، الاتفاقيه في اطار التوقيع ديالها في طور التوقيع ديالها، واخرنا ايفيكتيفمون في الدراسات ديالها، حيت كان في الاساس ديال الدراسات الاولى كان لو ديدوبلومون ديال لافوا من تمارا حتى لتمسنا حتى سليحيه زير، الا انه ارتئينا بانه تعرفوا الاشكال ديال النقل ما بين تمسنا وسليحيه زعير ومدينه تمارا، وضفنا لهذا المشروع هذا دو كولوار اون سيت بروبر ديال دي بوس اللي سera une première au niveau de Témara. غادي نديرو دو كولوار اللي فيهم غير لي بوس تيمشيو ويجيو ما بين تمسنا وما بين تمارا. الدراسات انتهت، لي مارشي فون ايت لونسي في هذه الايام المقبله ان شاء الله. هادشي غادي نشرحوا واحد النظر على مجموعه ديال المشاريع اللي كتهم كذلك المدينه الاقليم ديال تمارا. بالنسبه لبعض المشاريع اللي كتهم المدن، راكم شفتوا كذلك المشروع ديال لا ترافيرسي ديال سيدي حيات زهير اللي تعاودات واللي تم الانجاز ديالها وانتهينا من الانجاز ديالها، وهناك كذلك مجموعه ديال الاحياء اللي حنا تنخدموا عليهم اليوم اللي في طور الانجاز واللي تيهموا كذلك لا ميزانيه ديال الخل والهنا بالنسبه لسيدي حيات زهير، على اعتبار انه كان مشروع ديال اعاده تاهيل جماعه سيدي حيات زهير، بما في ذلك تمسنا مع لو بلان دو رولونس ديال تمسنا، ولكن جوج ديال المشاريع اللي كانوا ديال الهنا والخل اللي هما في طور الانجاز ديالهم. لا ترافيرسي ديال عين عوده حتى هي كذلك بحال اللي دارت لا ترافيرسي ديال سيدي حيات زهير، عندنا لا كونفونسيون تسناد وتوقعات والدراسات راهم موجودين، وغادي يتم ان شاء الله اعطاء الانطلاقه ديالها في الاشهر المقبله باش حتى هي كذلك يتم اعاده التاهيل ديال لا ترافيرسي على واحد الطول ديال تقريبا 4 كيلومتر. بالنسبه لدور الصفيح، واخا السيده المديره طرقت لهم بواحد الطريقه غير سميتو على اعتبار انهم في مجموعه القطاعات الوزاريه اخرى كتهتم بهذا الموضوع هذا، بغيت كذلك بهذه المناسبه باش نعطي الاخوان واحد مجموعه ديال التوضيحات بالنسبه لهذا الملف. هذه 3 سنين تقريبا كنا بواحد المقاربه مع الساده الرؤساء مع جميع الوزارات اللي هي معنيه بهذا الملف هذا، المقاربه اللي حققت عطات نتائج جيده، يمكن ما كنتكلموش عليهم وهذه المناسبه كذلك باش نعطيو واحد النظره على هذه المشاريع. عين عوده مابقاش فيها بدون، ومعزه السيد الرئيس هو معنا كان فيها اكبر بيدونفيل تعالي على مستوى الاقليم، ما تكلمناش على تمارا اللي هو دوار الفقراء. تم اعاده اسكان جميع السكان ديال دوار الفقراء في المشروع الاول ديال الغوكاز موليدات، والمشروع الثاني اللي قرر يسالي، والمشروع الثالث اللي حنا في طور الانجاز ديالو واللي غادي يهم لو روليكا ديال معزه كامل، كاع اللي بقى في معزه كله هو في طور الانجاز، والمنزه كذلك، معناتها انه في السنه المقبله ان شاء الله، على اعتبار انه هذه المشاريع حنا كنخدموا فيهم دابا عندهم واحد المده ديال 6 شهور ديال الانجاز ديالو، في السنه المقبله ان شاء الله غادي نكونوا ساليين عين عوده ومعزه والمنزه. عين عتيق كان واحد العمل جبار قمنا به الاخوان كلهم المصالح الوزاريه المعنيه.
على اعتبار انه كان واحد الاحصاء ديال عدد البراد اللي كاينين في عين اعتبار. كنا كنتكلموا على 590 براده، الا انه كانت 590 براده كتهم لو سونتر ديال عين اعتبار. واتفقنا مع الساده ديال السيد الرئيس ديال المجلس والاخوان كلهم على انه الا كنا غنقضيو على هذه المساله هذه غنقضيو عليها بصفه نهائيه، وبالتالي غادي نشوفوا جماعه العناتي كامل. وتم اعاده تحليل الاحصاء ديال السكان اللي كاينين في الدور ديال العناتي، وصلنا 720 عائله بتوافق الجميع وباحصاء مدقق. وجدنا مشروع مجهودات ديال الجميع ومجهودات ديال الجماعه كذلك والوكاله الحضريه، واليوم الحمد لله مشروع في طور الانجاز، وغادي نقضيو على جميع دور الصفيح اللي كاينين في جماعه العناتي. سيدي يحيى الزعير درنا الاحصاء لو تيراج وصول لجميع الدواوين اللي كاينه في سيدي يحيى الزعير.